الحمد لله الذي جعل الصلاة عماد الدين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أنا زوجة أيوب بھٹکر من شبلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الصلاة. أيها المسلمون، إن الفارق بين المسلم والكافر إقامة الصلاة، فمن ترك الصلاة فقد كفر. وقال تعالى: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. أيها المؤمنون، 5 صلوات كتبهن الله في اليوم والليلة على العباد، قد جعلها الله للدين ركنا أساسيا، وأمر بها النبي صلى الله عليه وسلم: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. أيها المؤمنون، إن الصلاة إنما تكفر السيئات إذا أدى حقها وأكمل خشوعها ووقف بين يدي ربه تعالى بقلبه. وقال صلى الله عليه وسلم: جعلت قرة عيني في الصلاة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.